مساء الخير واهلا بيكم وحلقه جديده من وصال برنامج المصريين المغتربين في كافه انحاء العالم. والله العظيم والله العظيم والله العظيم ما في حد بيحب البلد دي قد اللي متغرب عنها، وبيحس بقيمه البلد دي قد اللي متغرب عنها. اللي بعيد دايما بيحس بغلاوه البلد، ودايما بيبقى قلبه متعلق بالبلد وعاوز يساعدها. ازاي نساعدها وازاي نقف جنبها وازاي نكون دايما على وصال معاها. النهارده هنتكلم مع اتنين من النماذج المشرفه جدا اللي بالفعل خطوا خطوات يعني جميله جدا وفعليه، مش كلام، مش مؤتمرات، مش لقاءات وصور، لا، على ارض الواقع بيساعدوا. بس هنشوف مع بعض نشره الاخبار الخاصه بالمصريين في الخارج، ونرجع بعد كده اعرفكم بيهم ونشوف مع بعض ازاي هم قدروا يساعدوا بلدنا مصر. اختار الرئيس الأمريكي المنتخب دونالد ترامب دينا حكية من أصول مصرية كمستشارة للمبادرات الاقتصادية في إدارته. التقى سامح شكري وزير الخارجية في برلين مع وزير الداخلية الألماني، وتطرق اللقاء إلى مختلف الجوانب المرتبطة بجهود مكافحة الإرهاب والتعاون والتنسيق بين مصر وألمانيا في هذا المجال. أكد السفير أحمد أبو زيد المتحدث الرسمي لوزارة الخارجية أن الخارجية المصرية تسابق الزمن لسرعة الإفراج عن مراكب الصيد المصرية المحتجزة بتونس. بحث السفير عمرو معوض سفير مصر لدى إندونيسيا مع وزير السياحة الإندونيسي التعاون الثنائي بين البلدين في مجال السياحة وتبادل الخبرات بين البلدين. هنأت القنصل العام المصري بباريس السفيرة سيرينات جميل المنتخب المصري لكرة اليد بفوزه على نظيره القطري خلال المباراة التي أقيمت بينهما مساء الجمعة الماضية في افتتاح لقاءات الجولة الأولى من المجموعة الرابعة لمونديال اليد بفرنسا. وجه وزير القوى العاملة محمد سعفان المستشار العمالي للوزارة بالسفارة المصرية بالكويت بسرعة إنهاء الإجراءات الخاصة بنقل جثمان المواطن المصري الذي توفي إثر وقوع رمل عليه خلال عمله، فضلا عن متابعة التحقيقات مع الجهات المحلية المختصة بالإضافة إلى مستحقاته وتعويضاته والضمان الاجتماعي، وذلك بالتعاون مع القنصلية. عقدت وزارة الهجرة والمصريين في الخارج الدورة التدريبية في الأمن القومي لقيادات المصريين في الخارج في أكاديمية ناصر العسكرية العليا تحت رعاية نبيلة مكرم وزيرة الهجرة والمصريين في الخارج. نهى سلمان لبرنامج وصال. برحب بيكم، برحب في الاستوديو باثنين من المصريين اللي بيتعرفوا على بعض على فكره لاول مره في الاستوديو. يعني احنا بيسعدنا ان احنا بنكون يعني همزه وصل ما بين كل المصريين حتى داخل الاستوديو. اولا برحب بالاستاذ عمر حشيش مؤسس ورئيس الجبهه الوطنيه للمصريين بالخارج بفرنسا، والجبهه يعني اسست عام 2013 تحت شعار مهم جدا بالنسبه لنا، وهو مواجهه كافة الادعاءات المغلوطة والخونة وأيضا المتآمرين على مصر. أيضا برحب بالأستاذ أحمد علي محمد عبد الله، وهو محاسب في الإمارات تحديدا في أبو ظبي، ومستشار مالي وإداري معلوماتي، وهو كان يعني له فكر جديد تقدم به لرئاسة الجمهورية في 2014 عن حل الركود العالمي وكيفية النهوض بالمجتمعات من خلال المشروعات الصغيرة، وهنتعرف اكتر واكتر على مجهوداته في هذا طبعا الشأن. اسمحوا لي ان انا ارحب بيكم. اهلا بيك يا فندم. وعاوزين تبقوا بعد كده على وصال دائم بقى ان شاء الله، يعني بعد ما تعرفتوا على بعض داخل الاستوديو ان شاء الله بالتاكيد. هبتدي مع استاذ عمر. قول لي يعني خلفيه الجبهه الوطنيه. الجبهه الوطنيه طبعا تاسست بعد 2013 نتيجه الضغوط اللي مورست على مصر بعد ثوره 2013 بالنسبه 2011 30 يونيو 2013
كان في ضغوط كبيره من ناحيه ان احنا مش قادرين نسوق الحدث اللي بيحصل على ارض مصر في الخارج، ومن ناحيه طبعا الغرب المتآمر دايما زي ما بقول من وجهه نظري ان هو كان دايما بيسوق للافكار اللي هي تحدث سيوله داخل المجتمع المصري من ناحيه، ومن ناحيه ثانيه اللي هو حقق من خلالها اغراضه عشان يدعم بعض التيارات اللي هي مناهضه لل 30 يونيو 2013. فكونا مجموعه عمل من الوطنيين المصريين تحت المنشط الجميل ده، الجبهه الوطنيه للمصريين بدون استثناء، فينضم لها كل وطني مصري يقدر يخدم بلده ويقدر يعبر عن صوتها في الخارج ويقدر يصد كل هجوم عليها مغرض اذا كان من الاعلام او بوقفات ميدانيه. واتخذنا بعض اليات في ده، ان احنا بدانا نقف نعمل بعض وقفات قدام بعض السفارات اللي هي معاديه او مناهضه ل 30 يونيو، كان منها طبعا في البدايه سفاره تركيا، وكانت بعدها على طول سفاره قطر. وكنا بنتخذ برضو حاجه جميله، اجراء جديد يمكن او اليه جديده ما كانتش متبعه دايما في الوقفات، ان احنا كنا بنطلب من السلطات المعنيه في الدوله اللي بنعمل فيها الوقفه ان احنا نصدر بيان ادانه للسفارات نفسها. ايه الدول اللي مشاركه في الجبهه؟ الدول المشاركه في الجبهه كانت غالبا كلها الدول غرب اوروبا، اللي هي الدول اللي بالنسبه للسياسات المصريه دول مهمه جدا، وفي نفس الوقت هي الدول المؤثره في اتخاذ القرار في الاتحاد الاوروبي. وكان بعض المانيا بريطانيا بلجيكا هولندا و مظبوط كده، ايطاليا والمانيا وانجلترا وبلجيكا وهولندا، وفي دوله التاسيس طبعا فرنسا، وبعض الدول العربيه طبعا برضه اللي هي داعمه لموقف مصر وبتساند اتخاذ القرار المصري زي السعوديه والامارات والكويت. اتفضلي. هنكمل مع حضرتك في الجبهه وانشطه الجبهه، لكن انا حابه برضو ان استاذ احمد علي عبد الله يكلمني عن الفكره الاقتصاديه الجديده اللي حضرتك يعني بحثت فيها وتقدمت بيها لرئاسه الجمهوريه في 2014. حضرتك الفكره بتنبني على ايه؟ على ان نعمل مشروع عباره عن مشروع تمويلي. التمويل طبعا الشركات الكبيره في العاده بتقدر انها تستعين بخبراء او موظفين مثلا على مستوى مستشارين اللي هم يبحثوا ويجمعوا معلومات وما ياخدوش اي قرار الا بعد ما يكون مدروس بشكل كامل، ونسبه الريسك بتكون في حدها الادنى. المشروعات يعني هنا الهدف الاستثمار، والاستثمار يعني متناهي الصغر ده من الاشياء كمان اللي بتدعم المجتمع سريعا وبتنهض بيه. حضرتك بقى المشروعات الصغيره اللي انا فهمته ان هو نوع من الرؤيه الجديده اللي بتضم النظام الراسمالي والاشتراكي معا. حضرتك يعني هو مش بتضم الاثنين، هو بتحل مشكله النظامين اللي هي مشكله الركود اللي بيحصل كل دوره اقتصاديه. يعني مع الدورات على مستوى، لو احنا شفنا التاريخ الاقتصادي السابق لفتره طويله هنبص نلاقي النظام الراسمالي في العاده بيحصل كل فتره يحصل ركود، فيحصل مشاكل عالميه منها الحروب ومنها المشاكل اللي هي بتؤدي الى استقطاب جزء من الثروه في جهه اللي هي البلد الرئيسيه زي مثلا امريكا او اوروبا او كده. فحل المشكله ديت انها طبعا ان المشكله الاساسيه بتحصل القدره الشرائيه بتاعه معظم الشعوب بتنتهي، لان بيحصل استقطاب للثروه واستقطاب للاداره كمان في جزء لعدد بسيط من الناس. ولكن حل المشكله نفسها انا حطيتها في شكل القاعده العريضه يكون عندها قدره شرائيه انها توفر الحد الادنى اللي هي الحد الادنى من المعيشه، اللي هي انا بسميتها الاكتفاء الحدي. الاكتفاء الحدي ان الناس ما توصلش لمرحله انها تنزل تحت خط الفقر، يعني تكون عند على الاقل ما فوق خط الفقر او عند خط الفقر على الاقل، ما توصلش لمرحله الجوع او مرحله انها تفقد القدره على شراء مستلزماتها الاساسيه. فهنا لو حصل حتى اي طفرات الناس تقدر تاكد نفسها. فمصر بالتحديد انا بعتبره انها برنامج الامل، لان في ناس كتير جدا ما عندهاش القدره على انها مثلا تحقق دخل يحقق لها كل مستلزماتها الاساسيه. يعني حضرتك بعد ما تقدمت بهذا يعني الاقتراح هنسميه برئاسه الجمهوريه، بعديها بفتره ظهر قانون 141 لسنه 2014 تحت عنوان تنظيم التمويل متناهي الصغر. تمام.
هنتناقش اكتر واكتر عن الافكار بقى اللي جاءت في هذا القانون. بس يعني اسمح لي استاذ عمر، عاوزه اعرف ايه اللي قدمتوه لمصر من اسهامات، غير ان انت يعني وقفات امام سفارات، تحسين طبعا الصوره ده هام جدا، لكن ايه اللي بقى قدمتوه بالفعل على ارض مصر؟ اللي قدمناه طبعا بعد الحمد لله ما عدينا مرحله بقى عندنا برلمان، مؤسسه البرلمان، مؤسسه الدستوريه، وبعد الانتخابات الرئاسيه، وبرضه الجبهه قامت بدور فعال في الوقت ده ان هي دشنت الحمله الشعبيه لدعم المشير السيسي رئيس الجمهوريه في غرب اوروبا. فبدانا نتجه للداخل طبعا، وكنا بنعمل برضه بالتوالي معاها وبعض وقفات في الخارج لدعم مؤسسات الدوله. يعني هي كانت اشاره للخارج طبعا، احنا بنقول ندعم السياحه، ان خلاص احنا بقى مؤسسات الدوله بتاعتنا اكتملت، واحنا بنشير اذا كان عندنا بعض حاجات او بعض معوقات في الداخل، ولكن الدوله كامله، الدوله واقفه على رجليها. فاحنا بندعم مؤسساتنا وبنقول ان احنا زي كل الدول الموجوده هناك، وبندعو الاجانب ان هم يقدروا يزورونا وزي كده. بعد كده توجهنا للداخل وبدانا نعمل مشروعات بسيطه لخدمه المجتمع المصري، لان هو كان الميثاق العام بتاع الجبهه هو دعم كيان الدوله المصريه وكافه مؤسساتها. فبدانا نعمل في البدايه خالص مشروع ال5000 بطانيه 2000 كان شتاء 2015 على طول. عملنا فيه برود الفرج، وعملنا في كفر صائر شرقيه، والسنه اللي بعدها عملنا في الملتقى بتاع الشباب بتاع وزاره الهجره مع المحافظ السيد المحافظ الدكتور محمد بدر، في قرى برضه في محافظه الاقصر. والسنه دي بقى متقدم عن طريق السفاره المصريه بتاعتنا في فرنسا، ومقابله السيده الوزيره النهارده مع الوزيره نبيله مكرم. قدمنا مشروع لدعم الاسر المنتجه، اللي هو ممكن بيبقى فيه برضه جزء احنا حاسين ان احنا متفردين بيه شويه. طب هايل، كلمني اكتر عن مقابلتك مع معالي الوزيره النهارده، وايه اللي تم في هذا المشروع؟ المقابله كانت من وجهه نظري مثمره للغايه، وكان في تحول كبير من وجهه نظري برضه للاداء اللي انا كنت شايفه من بعيد قبل المقابله. في انفتاح على كافه المصريين في الخارج. يهمها طبعا مع الوزيره اوضحت ده تماما انها عايزه تسمع لكل الاراء، وخصوصا الداعمه للوطن. وبعد كمان الملتقى اللي اتعمل او الندوه بتاعه الامن القومي دي كانت مهمه جدا. كنت حاضر الندوه؟ كنت حاضر الندوه، برضه كانت مهمه جدا لانها كانت بتشرح بعدين في غايه الاهميه بالنسبه لمصر، اللي هو البعد القياس المصري بالنسبه للمصريين في الخارج. صوت تماما في قضيه ريجيني وغيره، والسيد الرئيس ألمح في اكثر من مره للخطاب في اللغط اللي بيحصل بالنسبه للمصريين او للاعلام المصري في الجزئيه دي بالتحديد. فكانت واحنا في الاكاديميه كانت بعض المحاضرات كانت بتوضح تماما الجزئيه دي، ان بعضنا طبعا ما نقدرش نقول ابدا احنا كلنا وطنيين وكويسين وداعمين للدوله وداعمين للقياده الوطنيه، ولكن بعدم فهم او بعدم رؤيه واضحه فبنصدر بيانات عن طريق بعض منظمات مجتمع مدني قائم عليها مصريين في الخارج، او بنستقي بعض معلوماتنا من جرايد او اعلام اجنبيه وبنبدا نروجها في الداخل عندنا او ننطق بلسانها، بنديها يعني قانونيه وشرعيه. طبعا حضرتك التقطت ده لان حضرتك متخصص في الدعايه والنشر، فهو الجزئيه طبعا دايما الانسان لما بيروح يعني يستمع حتى الى محاضرات او يعني مؤتمرات ويحضر مؤتمرات بيلتقط الاشياء اللي هي ايه بيبقى هو اصلا مركز عليها. تمام. احنا هنرجع تاني وهرجع لحضرتك بقى في الدعايه للمشروع الجديد اللي حضرتك يعني تحدثت عنه بالتعاون مع وزاره الهجره، وهو دعم الاسر المنتجه. واعتقد ان يعني استاذ احمد ممكن حضرتك تخش في هذا المشروع، يعني ممكن نعمل دمج لان هو مش بعيد عن فكره ان احنا ندعم مشروعات متناهيه الصغر، يعني ممكن نعمل الوصله دي. حضرتك يعني هم ممكن يستفيدوا على فكره من افكارك كتير جدا. ما فيش مانع حضرتك بس لكن في بالنسبه للقانون ده بعد اذن حضرتك طبعا يعني طبعا يسعدني يعني طبعا. حضرتك القانون 141 اساسا هدفه عمل مؤسسات او شركات بمعنى صح، شركه مساهمه تبع هيئه سوق المال، شركه مساهمه تبع هيئه سوق المال تمام. شركه مساهمه قطاع خاص تعتبر تمام، بتعمل في العمل الاهلي. بتعمل في العمل الاهلي. طبعا انا عندي مشروع شبه هنا معلش انا يعني قبل ما حضرتك نكمل هنا الجزئيه اللي كنا بنبحث عنها، وهي ازاي ممكن احنا كمصريين نجيب فلوسنا ونستثمرها في يعني جهه
حكوميه تابعه طبعا يعني الدوله، بحيث ان احنا ما تضيعش علينا فلوسنا، ما نروحش لشركات خاصه وبعد كده يتنصب علينا. فهنا ممكن جدا ان انتوا تساهموا باسهم، ده طبعا هتبقى الاسهم دي بيعلى قدرها في البورصه، فبالتالي هتبقى يعني شيء مربح لكل المصريين. اتفضل. وحضرتك انا متوقع للشركه دي بالتحديد ان السهم ان شاء الله في خلال 3-4 سنين يعدي ل 100 مره. ليه؟ لان الشركه نفسها هدفها بتنتج في سوق بيور، سوق لسه جديد. وفي طبعا بتعمل شركات صغيره او متناهيه الصغر لافراد، ممكن يكون مثلا بدايه انا عايز ازرع سطوح واجهه، ازرع ارض حوالين البيت مثلا، واخلي الاسره دي تنتج كل البروتينات اللي هي الاصول انها تستهلكها. الجزء ده يعتبر مشروع صغير جدا، ممكن من 5000 ل 20000 فرضا يعني. الجزء ده انا طبعا بدربهم على ازاي بيزرعوا، وبشوف امكانياتهم اللي هي الموجوده المتاحه، الفراغات الموجوده، امكانياتهم العقليه كثقافه، وبعد كده بعمل لهم مشروع. يعني انا بعمل دراسه جدوى لمشروعهم من خلال السيكولوجيه بتاعت الافراد، ازاي ان انا يديروا مشروعهم، ازاي ايه هي السلع اللي هم ينتجوها عشان خاطر جزء منها هيستهلكوه وجزء منها هاخده منهم ان انا ابيعه. يعني المعنى اصح اولا هيسددوا قيمه المشروع بتاعهم، ده انا بتكلم على مشروع صغير جدا، هيسددوا بالتقسيط قيمه المشروع. النقطه الثانيه ان هم بيعملوا اكتفاء ذاتي سليم لمتطلباتهم. النقطه الثالثه والمهمه اللي هي القضاء على الندره اللي هي بترفع الاسعار. احنا في مشكله دلوقتي الاسعار بترتفع بشكل غير عادي. والنقطه الثالثه المهمه ان احنا التصدير عندنا تقريبا يعني في مرحله من مراحله في الحد الادنى خالص، لان الدولار بيرتفع، معناه ان مفيش انتاج، مفيش تصدير بالشكل السليم. فلما تكون الاسره الصغيره دي انا بخليها تنتج بعض السلع الموجهه وبعض السلع للاستهلاك. طبعا الاستهلاك بالنسبه مثلا فرضا عندي بيت وبيت جنبه، يعني مجموعه بيوت مع بعض بيعملوا تبادل، يعني مش كل واحد بينتج نفس الاستهلاك اللي هم الشخصي. اما في بيعملوا منتج تاني او بيزرعوا منتج تاني او بينتجوا منتج تاني، يعني ممكن منتج يدوي او انتاج لحوم او انتاج اسماك او انتاج في كل السلع اللي يقدروا عليها، او المعنى صح المكان دوت امكانياته ايه، وعلى اساسه انا بديهم بقدرتهم وبمولهم ازاي. طريقه التمويل بتاعتي انا اعتبر يعني ايه، انا طرح المشروع كوسيط بنوك، لان انا ما اقدرش ان انا اعمل الكلام ده لمصر كلها. ولكن البنوك عشان خاطر تدي الناس دي القرض ما عندهاش ضمانه الناس دي تسدد. فطرحت المشروع على اساس الناس دي تعمل مشروع بضمان مثلا موظفين، على اساس ان هم يسددوا. طبعا الموظفين كده هم بيستهلكوا مرتباتهم، وطبعا يمكن ما بيكفوهمش، ولكن بضمان المرتبات عشان جديه الناس انها تقدر انها بعد ما تطلب المشروع انها تستمر وتنتج وانها تتعامل معانا بشكل سليم. هو ممكن الضمانات دي يبقى فيها كلام، لان البنوك اصلا بتبحث عن ضمانات اخرى كثيره جدا، وممكن جدا ان هي يعني في الاونه الاخيره اللي احنا شفناها ان بالفعل ابتدى البنوك تدعم المشروعات متناهيه الصغر. بس اسمح لي اخد تليفون من فرنسا، الاستاذ محمد الالفي الخبير الاقتصادي. اهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك يا فندم وبالساده الزملاء الكرام. يا ريت حضرتك تعلي الصوت شويه عشان اسمع حضرتك بوضوح. اهلا بالساده الزملاء الكرام، يعني اهلا وسهلا بيك. اهلا بيك. واحنا بنتكلم عن الاستثمار اللي بيبحث عنه المصريين في الخارج لمساعده ودعم الاقتصاد المصري، بنتكلم عن مشروعات متناهيه الصغر ومشروعات متوسطه. رؤية حضرتك في ظل كمان قانون الاستثمار الجديد، كيف يمكن أن يتحقق هذا؟ الحقيقة حضرتك موضوع الصناعات متناهية الصغر الحقيقة دار فيها حديث كتير لأكثر من 20 سنة، لكن جديتها ما كانش فيه فعالية بسبب عدم وجود رؤية واضحة لنوعية المشروعات، اللي هي الأقصد تحديدا نوعية الصناعات. وهذه الصناعات الصغيره المفروض انها مرتبطه مغذيه لصناعات كبرى، ما كانتش الرؤيه واضحه، ما كانش في صناعات محدده. النقطه الثانيه كانت العقبه في موضوع البنوك والضمانات. النهارده اللي اعتقد ان في حتى الان في وزاره التجاره والصناعه منزله نماذج لمصانع مشروعات بتسلم مصانع وبتسلم اراضي، لكن في فايده متناقصه 5%، لكن هي بتمول ثمن المصنع او ثمن الارض بقرض.
على عده سنوات وبفائده متناقصه، لكن في النهايه برضه ما زلنا بندور في فلك ما نوعيه هذه الصناعه. طبعا هو عندهم مناطق محدده لصناعات البلاستيك، مناطق للمعدات، مناطق للجلود، يعني محددين المناطق، لكن في الاخر حضرتك هتمول هذا الشخص بمشروع معين بدراسه جدوى هنفترض انها فعليه واقعيه، ولكن ايضا هل هذه الصناعه هل لها دراسات مخاطر ازمه للاسواق حتى لا تعثر هذا الشاب او ذاك؟ وان كنت انا بأرى مختلف تماما عن هذه الفكره، لان ما زالت حتى الرؤيه لدى وزاره التجاره والصناعه تعتمد على ان الناس لديها اموال. استاذ محمد اسمح لي، انا عاوزه اعرف ايه المعوقات اللي بتقابل المصريين في الخارج للاستثمار في داخل مصر؟ لا يعني هو حضرتك هي نفس المعوقات اللي في الداخل هي اللي بتقابل اللي في الخارج، خاصه بالقوانين. المشكله بس في حد ذاتها مش تمويل. المفروض ان الدوله لديها رؤيه، يعني ما ينفع يعني اذا واحد جه معاه اموال وبيعمل مصنع هو متحمل مسؤوليته، ده خلاص هو بياخد قراره الشخصي او الريسك بتاعه. انما انا اتفهم انه الدوله دي المفروض ان لها نظام، والدوله دي المفروض ان لها رؤيه ولها خطه. يعني المفروض ان انا عندي عجز في مصانع معينه، فانا بطرح بتسهيلات سواء اراضي او مشروعات او سواء اللي في الداخل او في الخارج. حضرتك القانون ما بيتفصلش على شخص معين او مهاجر او مغترب. القانون بيتعمل والدوله لها رؤيه، الدوله تقول انا محتاج النهارده صناعات بتروكيميكال، يبقى يعني حضرتك بتتحدث عن توحيد الرؤيه للدوله المصريه واولويات الدوله المصريه في الفتره القادمه للاستثمار، بحيث ان هو لما اقدم تسهيلات ما اقدمش تسهيلات مفتوحه لكل المستثمرين، ولكن اقدم تسهيلات في النطاق اللي محتاجاه انا الدوله كدوله. يعني ده صحيح يا فندم، وحتى نبتعد عن فكره الاستثمار العشوائي، وحتى لا نجد انفسنا بعد عده سنوات ان المصانع دي حتى لو اصحابها تسددوا ثمنها انها تحولت الى سلعه للاتجار. ما هو لما يشتري المصنع ويخلص ويشتريه كاسد هيبيعه، يعني حتى لو لم ينجح هيبيعه. فهنعيد نفس القصه الثانيه اللي حصلت في العقود السابقه. أنا بشكر حضرتك جدا أستاذ محمد الألفي من فرنسا الخبير الاقتصادي، شكرا لحضرتك. قبل ما نستكمل حوارنا هنشوف تقرير من ندوة طبعا المركز الأعلى للثقافة. هذه الندوة كانت خاصة بالعالم القدير الدكتور فيكتور رزق الله، ونشوف بعض من ملامح هذه الندوة ونرجع نكمل حوار. النهارده كان معانا دكتور فيكتور رزق الله، وهو من العالم رقم 4 معانا في الملهم. وطبعا كل العلماء اللي جونا من اللي كانوا موجودين معانا في البرنامج كانوا كلهم متميزين، وبصراحه افادونا كتير، واحنا هنشتغل على فكره تطوير التعليم من خلالهم. وده اللي المفروض ان احنا في الاخر خالص هنطلع بتوصيات لرئاسه الجمهوريه حول تطوير التعليم. وفي نفس الوقت بصراحه الاحتكاك المباشر ما بين هؤلاء العلماء وهؤلاء الملهمين مع الطلبه انا شايفه ان هو احتكاك مهم جدا ومثمر، لانهم كلهم بيدوا لهم خلاصه عمر طويل. اللي فيهم اتكلم على ربط العلم بالصناعه، اللي فيهم اتكلم على العمل على الشخص نفسه، اللي فيهم اتكلم على ازاي ابني خلايا مخي، اللي فيهم اتكلم على ازاي استخدم عقلي والابداع اللي عندي. كل واحد فيهم اضاف للبعد مهم جدا المفروض يكون مكون من مكونات الشخصيه المصريه، وانا شايفه ان احنا هنكمل ده، وده شيء كويس قوي. اولا الغرض الاساسي لما جيت في الندوة دي ان كان الاملي ان الشباب المصري يتعلم ويتقبل انه مستقبلهم ممكن يتحسن وممكن في تقدم لو في الطلب الموجود وفي الارادة الموجودة. اي واحد في العالم ممكن يوصل لمراحل عظيمة جدا ومتقدمة اذا كان عنده الارادة وعنده الغرض، ولازم يعرف هدفه. يعني طالما الهدف موجود
ولازم يتعلم ان الحياة كلها منافسة، مفيش حد بيوصل بدون منافسة، وبالذات في البلاد الأوروبية المنافسة هي الأساس لجميع التقدم، سواء في الصناعة، في العلم، في الجامعات، في الاقتصاد، في كل حاجة. ولذلك كان أول حاجة لما وصلت ألمانيا اتعلمتها إن مفيش حاجة هوصل لها إلا إذا عملت مجهود عالي بجودة عالية وبمنافسة مستمرة. يعني مش عشان لما الواحد مش عشان وصل مرة يبطل، لا، معناها إن المنافسة لغاية دلوقتي المنافسة موجودة حتى في سني الحالي. يعني لما الواحد بيختار في مجلس استشاري رئاسي علشان على أمل إن الخبرة بتاعتك اللي موجودة توديها. أنا شخصيا وده رأيي الخاص إن شباب مصر عنده إمكانيات كبيرة، بس لازم يستغل ويستعمل الإمكانيات دي. تاني حاجة زي ما قلت قبل كده، إنك باستمرار نشتكي إيه اللي مش ماشي، مش الطريقة. برضو في يوم من الأيام لازم نشوف إيه الحاجات الماشية وإيه الحاجات الماشية، يعني نبص الحاجات الإيجابية والحاجات السلبية. لكن لما نقول الحاجات الإيجابية جانب الحاجات السلبية يبقى عارفين إيه اللي اتعمل كويس وإيه اللي ما اتعملش. إنما التيم وورك اللي هو في مصر لسه ما وصلش للدرجة اللي أنا تعجبني، أكيد هيوصل في الأيام. وبعدين في حاجات كتيرة جديدة، التعليم الفني والتعليم الصناعي ده بدأ في مصر من سنة، في ألمانيا موجود من 410 سنة. يعني معناها الخبرة اللي محتاجها لها مصر مش ممكن نخلص الخبرة دي في سنة، فلازم ننتظر شوية. إن في مشاريع وإمكانيات كتيرة جدا الدولة بتقدمها، بس هتحتاج لسنين طويلة جدا عشان يوصلوا لجزء من التقدم الأوروبي. دي مش معناها ان العقلية المصرية ما عندهاش الامكانيات، العقلية المصرية موجودة بس ناقص الخبرة اللي هي موجودة من مئات السنين في البلاد الأوروبية. تحية طبعا للعالم القدير الدكتور فيكتور رزق الله، لأن يعني فعلا دايما لما بنلتقي بيه بنشعر قد إيه إن العطاء يعني بيبقى متدفق ومستمر معاه، وأفكاره دائما سباقة، وفعلا يعني ما بيبخلش علينا احنا كبرنامج كمان بأي لقاءات، فاحنا بنشكره جدا. يعني واحنا بنتكلم أستاذ عمر حشيش عن هذا المشروع الخاص بالأسر المنتجة. انتوا يعني الجبهة الوطنية منتشرة في العديد من الدول الأوروبية، هي مركزها أو المقر بتاعها في فرنسا. تمام. ليه ما يبقاش فكرة تصدير المنتجات الخاصة بالأسر المنتجة؟ لأن في إقبال جامد جدا طبعا في أوروبا على كل ما هو يدوي وعلى كل ما هو يعني يعبر عن حتى التراث المصري. تمام. هو فعلا ده اللي حضرتك قلتيه، هو ده فعلا شق من المشروع. ان المشروع الأسر المنتجة احنا قايمين على صندوق هنحط فيه وديعة يمكن مش كبيرة قوي، في الأول 20,000 يورو، هتكون لدعم لبعض الأسر المنتجة الموجودة هنا على أرض الواقع من خلال وزارة التضامن الاجتماعي. هيكون الانتقاء فيها من خلال قاعدة البيانات الموجودة عند الوزارة. التقيت مع حد من وزارة التضامن الاجتماعي لأن ده هام جدا للتنسيق. تمام. إن شاء الله في الأيام اللي جاية في لقاء هيكون مبني على الأسر الأكثر عددا والأقل دخلا. هناخد منهم الشاب أو شابة، ويكون في مكان هنكون متحضر يحصل فيه إعادة تأهيل وتدريب على الميكنة اللي احنا اللي هنمولها كمصريين في الخارج أو الجبهة. هيعمل عليها منتج معين، المنتج ده هيسوق في هنا هرجع لأستاذ محمد الألفي والمداخلة يعني الهاتفية اللي كان بيقول لك تحديد المنتج، تحديد اللي انت عاوزه، يعني ماذا يريد السوق الأوروبي من هذه المنتجات، احتياج السوق ايه؟ والله هل انتوا هتشتغلوا على الأسر كنوع من الدعم للأسر، ولا هتشتغلوا بحيث ان انتوا حتى يعني في المستقبل يكون الأسر دي بتكبر يبقوا مصدرين للمنتجات الخاصة بتاعتهم؟ هم الرؤيتين موجودين. الرؤية بتاعت الأسر المنتجة يعني لازم نحط في اعتبارنا ان احنا بنستورد كماليات تقريبا كل سنة من 15 ل 20 مليار دولار، واحنا شفنا طبعا انتشار الشنط الصينية وغيره وكده. فليه لا شبابنا النهارده ما يقومش باحتياجات المجتمع المصري؟
منه يبقى شاب منتج، منه مجتمع منتج، منه النهارده ان يبقى كمان عنده دخل ثابت، ارتفاع في مستوى دخل الاسره. لان على فكره الصين كلها برضو مشروعات صغيره ومتناهيه الصغر اللي بتعمل ده كله، وصلوا حتى ان هم يعملوا يعني الملابس الخاصه بكاس العالم، يعني دوليا مش شركات كبيره ولكن بتبقى شركات كبيره هي اللي واخده يعني الامداد، ولكن في الاخر اللي بينفذ اسر صغيره جدا. واحنا شفنا كره كاس العالم اللي كانت ازاي مصنعه على ايدي اسر صينيه، يمكن الورشه كلها متر في متر. تمام، هو ده بالظبط الفكره اللي احنا بنسعى ليها، يعني اللي هو خلق مجتمع منتج، او زي احنا بنقول منظمات المجتمع المدني يجب ان هي اللي تقوم بالدور ده، والدوله تقوم بالمشروعات الكبيره. منظمات المجتمع المدني لازم يكون لها دور كبير في تنميه المجتمع المصري، مش بس في ناحيه الانتاج ولكن في ناحيه التوعيه والتثقيف وغيره زي كده لرفع الوعي كمان. بس احنا هناخد المره دي زي ما بنقول حته ان المجتمع يكون مجتمع منتج. فاحنا بندعم الاسر المنتجه من خلال الصندوق ده، الاسر الداخليه، بنعمل معارض داخليه بما يتناسب مع السوق المصري ويحد من كمان الاستيراد السلع الكماليه اللي احنا بنستهلك فيها مبالغ كبيره جدا، ما يقرب من 20 مليار دولار كل سنه. بالنسبه للتسويق في الخارج، احنا اهم بقى هذه السلع اللي انتم محددينها، ده اللي هيحدده السوق المصري نفسه. السوق المصري هو اللي حدد ده. احنا ممولين للمشروع فقط ومسوقين للمشروع. طيب ما هو التسويق، ما انت يعني أكيد. خبير بالتسويق، يعني لازم ابقى محدده السوق الاوروبي عاوز ايه. هو ده بقى بالنسبه للتسويق. احنا في البدايه خالص بنشتغل على الصناعات اليدويه والحرفيه، وخصوصا اللي تضررت بعد 2011 تضرر مباشر طبعا مش عايز اقول بانعدام السياحه ولكن بندره السياحه والاسباب تانية اخرى. فاحنا خاطبنا وزاره التضامن الاجتماعي انهم يبعتوا لنا مع بعض المنتجين للصناعات اليدويه والحرفيه ان احنا نقوم بتسويقها في دول اوروبا بالاشتراك في المعارض اللي موجوده على ارض فرنسا او ضواحي باريس او في الدول كمان الجوار في غرب اوروبا. وده هيكون يعني مجهود تطوعي كامل مننا، والدخل طبعا هيرجع للوزاره والاسر المنتجه بحيث انه لسه ما عملتوش ابحاثكم عن اهميه او يعني الاعداد اللي تضررت واهم الصناعات اللي تضررت من قله السياحه؟ بس احنا حددنا بالنسبه للتسويق الخارجي يكون الصناعات اليدويه والحرفيه لان هي دي كانت الاكثر تضررا فعلا بعد 2011. وفي نفس الوقت ان احنا نفتح سوق خارجي للمنتج ده بعد ما تعذر ان السائح انه يجي على ارض مصر، وفي نفس الوقت كمان انه يبقى يتعاظم دخل الاسر دي، بحيث ان احنا نقدر النهارده لو كنا هنشتغل على 100 اسره نقدر بعد كده نشتغل على 200 و340 وما الى ذلك. وفي نفس الوقت احنا بنفتح السوق الخارجي كمان للمنتج المصري. انا معايا اتصال من دبي، استاذ مجدي، مهندس مجدي، اهلا بحضرتك. بعد اذن حضرتك يعني التخصص؟ أنا مهندس كهرباء بس متخصص في الضغط العالي في المحطات والترانسميشن لاين. أهلا بيك، إحنا التقينا قبل كده؟ طبعا يا فندم. يعني عشان الاسم عندي مش كامل بس الصوت قريب، يعني أنا واخداه بالشبه. صح؟ مجدي الألفي. واحنا بنتحدث عن الاستثمار في مصر. لو أنا متذكرة جيدا كان حضرتك عندك تجربة سابقة لمشروع سابق كنت عرضته على الحكومات المتعددة. مظبوط. فكرني أكتر وفكر السادة المشاهدين بهذا المشروع. أولا تحياتي لحضرتك والأستاذ عمر حشيش والأستاذ أحمد علي والسادة المشاهدين. احنا قبل كده عدة مشروعات مش مشروع واحد، من قبل 2010 كمان كنا قدمنا أكتر من مشروع، وكان أهمهم كان مشروع الطاقة باعتبار تخصصنا في الطاقة، يعني لأن أنا بشتغل هنا في يا ريت تعلي على صوتك يا أستاذ مجدي شوية. أنا بشتغل هنا في مجال الطاقة حضرتك في شركة من أكثر الشركات اللي بتنفذ الشبكات والمحطات في أبو ظبي ودبي، وعرضنا إن احنا ننفذ نفس المشروعات دي في مصر. بس طبعا للأسف ما حصلش من نتيجة المتغيرات اللي حصلت في الفترات اللي فاتت ديت، وان شاء الله ربنا يسهل. ومع صدور قانون الاستثمار الجديد هل هتعاود الفكره مره اخرى وطرح الفكره؟ احنا بدانا يا فندم نجهز ملف وان شاء الله هنقدمه قريب يعني باذن الله. واحنا منتظرينك تنورنا يا استاذ مجدي قريب باذن الله. شكرا جدا مهندس مجدي محمد، شكرا جدا على دعمك وتواصلك واصرارك على يعني طبعا دعم مصر اولا واخيرا والاستثمار فيها. استاذ احمد علي، واحنا بنتحدث عن الشركه
اللي هي هتبقى تابعه لسوق المال. الشركه لسه لم تؤسس، فاحنا مش دعايه، لكن ازاي ممكن هذه الشركه تبقى منفذ للاستثمار اموال المصريين في الخارج بطريقه امنه؟ وهنا عشان في شركات تانية في البورصه غير امنه، يعني جربناها لسنين عده من 2000 يمكن و3. ازاي ممكن تكون هذه الشركه هي المنفذ لمن يريد من صغار المستثمرين، وانا هنا هتكلم على اللي بيسافر سنه او سنتين او حتى 4 في دول الخليج وعاوز يستثمر فلوسه؟ حضرتك الشركه دي بالتحديد شركه ان شاء الله هتكون متناميه على اساس انها هتدخل تعمل صناعات عباره عن تمويل اداري مالي اداري معلوماتي. هي بتدخل تشارك في الفكره في الاصل، تعمل دراسه الجدوى ناجحه تمام، فبتدخل تشارك الشخص اللي هو صاحب دراسه الجدوى، سواء انها هي اللي عاملاها او يعني لو اسر زي ما الاسر المنتجه دي حابب يعني ان هو يتعمل له دراسه جدوى، هتبقى الشركه هي اللي تعملها. حضرتك طبعا حضرتك حتى المشروع انا بتكلم على موضوع الاسر المنتجه دي كمشروع صغير، لا لكن نتكلم بقى عن هناخد خطوه ثانيه اللي هي المصانع، اللي هي الصناعات، اللي حابب يجي يعمل مصنع وعاوز حد يديله المعلومات الكامله ودراسه الجدوى وكل ما يتعلق بالسوق المصري. حضرتك هو الفكر الجديد اللي هو التمويل المالي زائد الاداري زائد المعلوماتي. كلمه زائد الاداري والمعلوماتي اللي هو بيفتقدوا كل الكيانات الصغيره او كل الصناعات الصغيره، يعني معلومات عن السوق، معلومات عن السوق واحتياجاته والموارد الخاصه المتواجده حواليه. تمام. زائد حضرتك في جزء حاجه اسمها التمويل الاداري. الغريزه الاداريه عند الاشخاص دي نسبتها في الاشخاص قليله جدا، طبعا مش كتير. كل واحد قادر على الاداره. حتى حضرتك الاتجاه الاداري مختلف عن الاخر، يعني في اتجاه اداري عند واحد عنده غريزه اتجاه اداري مثلا في وسط البشر، في واحد تاني عنده اتجاه اداري مالي وهكذا كده. فالاتجاه الاداري اتجاه اداري فردي وهكذا يعني وهكذا، يبقى هو البيج بوس. فحضرتك فحضرتك الغريزه الاداريه مش كامله عند كل البشر. هنا الكيان ده هيجمع عدد كبير جدا من الخبراء داخله، وهيمول في حاجتين: المعلومات زائد القرار الاداري. القرار الاداري اللي هو دراسه المعلومات واستخراج القرار السليم. امتى هيطلع هذا الكيان؟ ان شاء الله لما نيجي نعمل شركه اسهم. شركه هتبقى طبعا تابعه لهيئه يعني المال. دي فكره باذن الله. انا على فكره ده عشان احنا وقتنا خلاص بينتهي. انا بس عاوزه حضرتك عضو في جمعيه المخترعين المصريين. تمام. عندك اختراعات هتقدمها طبعا يعني في البحث العلمي تحديدا. حضرتك انا عضو منتسب حاليا، وان شاء الله هسجل بعض الحاجات البسيطه اللي هي يعتبر ابتكارات بسيطه. زي ايه يا فندم؟ زي ايه البسيطه دي؟ يعني انا مش عايز اعلنها لان لو اعلنتها ما اقدرش اسجلها. لا حضرتك ما اقدرش اسجلها. ما حضرتك هو القانون بتاع التسجيل. افكار كلها خاصه بالاستثمار ولا اقتصاد؟ لا حضرتك ما هتبقى منتج لازم يكون مطلوب في السوق. لازم منتج. انا بالنسبه لي عشان خاطر ده شغلي، فانا بختار منتج مطلوب في السوق ان انا اسوقه بسرعه. يعني ما يعني يمكن معظم المخترعين يعني الافكار دي او التسجيلات دي هتبقى خاصه بايه؟ منتج او هينزل على طول يشتغل ان شاء الله. ان شاء الله ونبارك لك عليها قريب ان شاء الله. وكمان ايضا الجبهه الوطنيه تسوق لك ان شاء الله. ان شاء الله. حضرتك في جزء تاني انا مع المخترعين علشان خاطر نعمل شركه لتنفيذ النماذج وعمل البحوث للاختراعات. ودي حاجه بنفتقدها في مصر، وده الشيء الاساسي في جزء وجودي مع المخترعين بالتحديد في جهاز جمعيه، مش جمعيه واحده على فكره حضرتك. انا بشكر حضرتك جدا المحاسب احمد علي محمد عبد الله، محاسب في الامارات ومستشار المالي والاداري والمعلوماتي. شكرا لحضرتك جدا. وبشكر ايضا استاذ عمر حشيش مؤسس ورئيس الجبهه الوطنيه. شكرا ليك وتحياتي لكل باريس وكل الجاليه في باريس. نلقاكم على خير وفي وصال دائم باذن الله.